سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نبارطاجي معكم الروتين ديالي ديال النهار ديالي، حيت نهار الحد ما شقيت ما حتى شي حاجه، حتى انا عندي فيه روبو. نهار الاثنين هو اليوم، غادي نبارطاجي معكم العنايه بالشعر ديالي، شنو كندير للشعر ديالي والغديوه ديالي. ان شاء الله غنجمع معكم الدار، وما كرهتكمش ديروا لي جيم وبارطاجيو لي لا فيديو ديالي. حيت انا يلاه بديت دابا، ما كرهتكمش تعاونوني نتوما باش تبارطاجيو لا فيديو ديالي. وكاع الناس اللي كيتفرجوا فيا، وراه كنشوف الناس كيتفرجوا فيا وما كيتابوناوش، ما كرهتكمش كاملين تابوناو معايا، وشكرا لكم. البنات نبارطاجي معكم الطويجين اللي غادي ندير في الغدا. انا غندير غير هاد الطريفات ديال الدجاج، غندير شويه ديال الدنجال، شويه ديال الفليفله، لي طوماط سوريس، بصيله وبطاطا وخيزو. وغادي ندير الثومه محكوكه، القزبور المعدنوس والعطريه خلاص راه باينه، البزار، الخرقوم وسكينجبير ومليحه. كما كتشوفوا معايا البنات، انا درت البصله هي الاولى. غادي ندير الدجاج، ندير فوقو العطريه، صافي. تيكون هذا هو الطاجين ديالي كيف ما كتشوفوا. نديرو على البوطه مهيله، راكم عارفين الطاجين خصو يطيب على المهل باش ما يتحرقش من التحت ويطيب داكشي مزيان. وما كثرتش الماء حيت الخضره كثرتها كيف ما كتشوفوا، وكلها كتطلق الماء، دونك بلا ما نكثر الماء وصافي. البنات غادي ندير هذا القوق، غادي نديرو يتسلق هنايا، راني ديجا دايره شويه الملح في الماء، وهانتوما بقاو معايا. دابا البنات غنشارك معكم لا روتين اللي كندير ديال شعري. وقت ما بغيت ندوش تندير هاد الزيت ديال دعاء كوسميتيك. الصراحه راه زوين بزاف، انايا راه طول ليا شعري حيت انا شعري ديما كان قصير، من صغري ديما شعري كان قصير. هذا طولوا ليا وقوه ليا من هاد البلايص، حيت كنت درت واحد ليساج ديال البروتين وطاح ليا بزاف، ومن موراها وانا نشري هذا ديال دعاء كوسميتيك، وكنبقى نابليكي على شعري، وكندير واحد الماساج ديال 5 دقائق. هذا كيدار 2 مرات في السيمانه. انا وقت ما بغيت ندوش كنديرو. المهم هذا هو الزيت اللي كندير لشعري، وكاين معاه حتى السيروم. هاد السيروم ما تدوشو، تديرو غير على لي بوينت. الصراحه ما تيخليش لي بوينت، هادشي بالتجربه انا جربته. تيقول راه الزيت مزيان، وانتما خصكم تجربوه وتشوفوا. كندير لهم اشهار بلا اشهار. نورمال ابليكيت هاد الزيت في شعري، غنخليه واحد 2 ساعات ونمشي نجمع الدار، ما بين نيت ما جمعت الدار وما بين ما يوجد ليا الغدا نتغدى، ومن موراها غندخل ندوش. وغندير واحد الماسك ديال وجهي حتى هو زوين. دابا نوريه لكم البنات الطاجين ديالي. ها هو راه شوفي، ما زدت عليه حتى نقطه ديال الماء، راه غير الخضره تلقات الماء ديالها، وانا ديجا هكا كيعجبني الصراحه. الناس كيف ما كتشوفوا الطاجين ديالي كيفاش جا الصراحه كيشهي، مع خبيز ديال الدار، عصير ديال الليمون وخيزو، ومعاه القوق. ودابا البنات ونور ما دوش، درت السيروم اللي قلت لكم لشعري، ها هو كما كتشوفوا دفرتو، وتغديت الغديوه ديالي. دابا غنوريكم الكاب كيك كيفاش كيداروا، ساهلين بزاف، غير اللي ما بغاش يجربهم. وانا نديرهم باش تشوفوا واحد صاحبتي حيت قالت لي راه بغات ديرهم وما كتعرفش،
وانا دابا نبارطاجيهم معكم اسهل حاجه ونعطيكم داكشي بالتدقيق، ما كاينش سهل من هذه الطريقه. كتشوفوا البنات غنوريكم دابا المكونات اللي غندير. 2 بيضات كبار، كاس ديال السنيده ديال العنبه، نص كاس ديال الزيت، كاس وربع ديال الحليب، عندي هنايا كاكاو 2 الكاكاو، واحد خميره ديال الحلوى هذه فيها 15 غرام، تقدروا ديروا 2 ديال 7 غرام ولا 2 ديال 8 غرام فاني، عندي الشوكولات اللي اما تقدروا ديروا هذوك ديال 4 ريال ولا هذوك ديال الكوكيز. انا استعملت ديال الكاب كيك نيت ولا ديال الكيكه اللي كنديروا في كيكه. هنا 300 غرام ديال الطحين، تقريبا 2 كيسان ونص ديال العنبه واللوز افيلي وباش نزينوا به. بقاو معايا دابا نوريكم الطريقه. كيف ما كتشوفوا معايا البنات ديما تنبداو بالبيض والسنيده. كنديروا كاس ديال السنيده، والسنيده على حساب كل واحد وشحال تيبغي يدير. كاين اللي كيبغي يديرها بحال كي غنديرها انا محلوه ممسوسه، اللي بغى ينقص السنيده ينقصها. ونسيت البنات ما قلت لكمش كنديروا فاني مع البيض وكنديروا شويه ديال الملحه وكنخليوه يطلع مزيان. ديك الساعات كنزيدوا المكونات الاخرين. بقاو معايا. دابا البنات ملي كنكونوا زدنا الزيت والحليب تنحيدوا هذا المول، تنشدوا الغربال، تنغربلوا ديك 2 كيسان ونص ديال الطحين. كنديروا في الاول شويه بشوي. دابا درت غير شويه ديال الطحين مع الخميره مع الكاكاو. الكاكاو غير ديال زعما الا بغيتي ديريه بهاد لا كولور هادي، بغيتي تخليها بيضه ما ديريش الكاكاو. والكاب كيك ديما خصو يكون شويه ثقيل، ما العجينه ديالو ما تكونش جاريه، حيت الا كانت جاريه منين تحطيهم في المول ديالهم ديك الكويرطات تيبقاو يفيضوا كاملين على داك المول. وباقي غنزيد البنات الطحين، كاس ونص 2 كيسان ونص اللي غندير ديال الطحين.
الشوكولات. تقريبا كديروا شي 15 مربع ديال داك ديال 4 ريال. انايا درت نص باكيه ديال هذيك ديال الكاب كيك. هكا كيكون الخليط ديالنا راه وجد. دابا غنوريكم كي غنديروا ليه في المول. دابا البنات ملي كنكونوا وجدنا الخليط ديالنا، شفتوا كي كيجي، نديروا هاد الورقات ديال في هاد المول ديال الكاب كيك. كنبقاو نهزو بمعلقه، كنهزو بمعلقه، ملي كنهزو كنحاولوا نهزو حتى الشوكولات، ماشي نديرو في بلاصه ا وبلاصه لا. وما تنعمروهش حتى الفوق، كنعمرو غير النص وتنخليوه فين يزاد النص الاخر. وكما قلت لكم حاولوا تهزوا من التحت، حيت الشوكولات كتلقاوه كله هبط لتحت باش يتهز لكم، ماشي حتى الاخرين عاد تلقاو الشوكولات ديروه في الاخر. دابا البنات كما كتشوفوا كنديروا هاد اللوز ايفيلي من الفوق. اللي ما بغاش ايفيلي يقدر يدير هذاك سميتو اللي ما كتمشي ليا سميتو الفيرميسال من الفوق. اللي كل واحد اللي ما بغى يدير شي حاجه يخليهم خاويين من الفوق، كل واحد عنده الحريه يدير داكشي اللي كيبغي. انايا غندير لوز ايفيلي، واللي ما عندوش لوز ايفيلي عنده اللوز هذاك كاوكاو ايفيلي يقدر يديرو. كل واحد يقدر يدير داكشي اللي كيجيه ساهل واللي عنده في الدار. ودابا البنات كنخليوهم يرتاحوا في هذا المول واحد 15 دقيقه باش يجيونا مزيانين في منين نحيدوهم كيجيونا مفشفشين. ما بغيتوش تخليوهم 15 دقيقه تقدروا تدخلوهم ديك الساعه للفران، وكديروهم في الفران على درجه حراره 180 درجه. كتخليوهم ما عرفتش بالضبط شحال، مهم كتخليوهم راه ما كياخذوش مده طويله، راه باينين ملي كيطلعوا يتنفخوا صافي. ديك الساعه كتخشي فيهم موس ولا شي حاجه كتلقايهم طابو. انا غنوريكم في الاخر. كما قلت لكم البنات الفران خصو يكون من قبل سخون، عاد ديك الساعه تقدروا ديروهم. انا دابا خليتهم سخنوا، خليتهم ارتاحوا واحد بعد 15 دقيقه، والفران درتو في الاول يسخن. دابا غادي ندخلهم الفران. كما كتشوفوا البنات داكشي اللي درت معكم خرج لي هاد لا كونتيتي ديال الكاب كيك. شوفوا كي كيجي واعر، هانتوما مفشفشين. انا نقسم وحده ونوريكم كي جات من الداخل. البنات راه ما خليتهمش بردوا بزاف باش نسالي الفيديو ونمونطيه ونحطو لكم. ها نتوما كيفما كتشوفوا شو كيجا، شوفوا من الداخل كيجيو بنان بزاف وكيشهي بصراحه. قلت لكم البنات شوفوا تيجيو بحال البونجا، تيجيو بنان كيشهيو بالصحه والراحه. ما كرهتكمش تجربوهم وتردوا عليا في لي كومونتير وتقولوا لي كي جاوكم. راه اسهل من هادو ما كاينش.